الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، واهد قلوبنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها شملنا، وتلم بها شعثنا، وترد بها ألفتنا، وتصلح بها أعمالنا، وتزكي بها نفوسنا، وتحفظ بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتعصمنا بها من مضلات الفتن، وننال بها كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا للإسلام إلا خذلته، ولا عدوا للكتاب والسنة إلا قصمته. يا قوي يا عزيز يا رب العالمين، اللهم اجعل بلادنا في ضمانك وأمانك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم عليك بكل عدو لبلاد الحرمين الشريفين، اللهم رد كيده في نحره، اللهم اجعل تدبيره تدميره، اللهم اقتله بسلاحه وأحرقه بناره، اللهم اهلكه يا رب العالمين، اللهم اقتل جنده، اللهم فرق شمله، اللهم فرق شمله، اللهم فرق شمله، اللهم اجعله عبرة يا رب العالمين. احرس بلادنا بعينك التي لا تنام، وبركنك الذي لا يرام يا رب العالمين، اجعلها بلد أمن وإيمان وسلام يا رب العالمين. يا ربنا، يا من قل في عند نعمه شكرنا فلم يحرمنا، يا من قل عند نعمه شكرنا فلم يحرمنا،
يا من رآنا على الخطايا فلم يحضه ولم يفضحنا، نسألك شكر العافية ودوام العافية، نسألك شكر العافية ودوام العافية، ونعوذ بك من زوال العافية، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تسلب نعمتك عنا، ولا تسلب نعمتك عنا، وكن معنا يا الله حيث كنا يا رب العالمين، يا من بابه مفتوح، يا من بابه مفتوح، يا من عطاؤه ممنوح، يا من فضله يغدو ويروح، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، جد علينا برحمتك، جد علينا برحمتك، جد علينا بحلمك، جد علينا ببركتك وإحسانك يا رب العالمين. لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور، يا عزيز يا غفور، يا ربنا يا خالقنا يا مولانا يا سيدنا يا سيدنا يا مالكنا يا غاية رغبتنا، نسألك يا الله، نسألك يا الله في هذه الساعة المباركة أن تغفر لنا أجمعين، اغفر لنا أجمعين، اغفر لنا أجمعين، يا غفور يا رحيم يا ودود يا تواب يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، ووفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وانصر جنود المرابطين على حدودنا وثغورنا، سدد آراءهم ورميهم يا رب العالمين، اربط على قلوبهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم قوي عزائمهم لجهاد أعدائك يا رب العالمين. اللهم من على أوطان المسلمين جميعا بالأمن والأمان يا رب العالمين، ارفع عن بلاد المسلمين الحروب والفتن والشرور والصراعات والنزاعات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.